الله الرحمن الرحيم. الآن نشوفوا تيوريم دو كونسيرفاسيون دو لينرجي ميكانيك، يعني انحفاظ طاقة ميكانيكية. وش معناها؟ معناها القانون وش يقول أنه التغير في الطاقة الميكانيكية لينرجي ميكانيك بين النقطة هذه والنقطة هذه يساوي لا سوم دي ترافاي اكستيريور. ترافاي اكستيريور، ترافاي وش هو؟ لا فورس فوا لو ديبلاسمون. ترافاي فوا لو ديبلاسمون. فبالنسبة لا فارياسيون دو لينرجي ميكانيك، تغير في الطاقة الميكانيكية لينرجي ميكانيك يساوي لنا لينرجي ميكانيك بريم. اش معناها بريم؟ يعني في النقطة هنا، في هذا البوزيسيون هنا، ناقص هذه، ناقص لينرجي ميكانيك اللي في النقطة. بالنسبة لترافاي اكستيريور، هاي نكتبوها هنا، ترافاي اكستيريور، الشغل واش يساوي لنا؟ يساوي لنا لا فورس دو بريسيون، نرجعوها دبليو بي، لي فورس دو بريسيون بلس لي فورس بلس لي بيرت دو شارج. فورس كي سون لي بيرت دي شارج، قوى مرتبطة ب لي بيرت دي شارج، نرمزولها دبليو طو. بحيث هذه لي فورس دو بيرت دي شارج سببها كما وضحنا في الدرس السابق لا فارياسيون دو سيكسيون، لا فارياسيون، لو شانجمون دو ديريكسيون، لا ريغوزيتي، هذا هم الاسباب. فنواصل. بالنسبة نواصل في لو طرافاي اكستيريور، عندنا قلنا لي فورس دو بريسيون. لي فورس دو بريسيون هي لا بريسيون، هي لا فورس فوا فورس دو بريسيون، نتحدث على هذه هي اف ان فوا دي اكس ان، فوا لا لونغور دي اكس ان. هنا موا، لأن الفورس هذه معاكسة، هذه بهذه الجهة أما هذه فبهذه الجهة، فموا اف دو دي اكس دو، دي اكس دو بلس بلس هنا نسينا لا سوم، بلس لا سوم دي فورس دو بيرت دو شارج، يعني دبليو طو. نواصل هنا تساوي لنا. فبالنسبة لفورس اف ان اف دو، فورس دو بريسيون، فورس دو بريسيون اف ان اف دو، لا فورس دو بريسيون تساوي لنا لا بريسيون فوا لا سيكسيون، لا بريسيون فوا لا سيكسيون. يعني هنا واش تولي لنا؟ بي ان فوا اس ان دي اكس ان ناقص فورس دو بريسيون هي بي دو فوا اس دو دي اكس دو زائد somme des forces de perte de charge طو. la section fois le hauteur ولا le longueur هذاك اللي هذا، la section fois le longueur دي اكس 1، او هنا la section هذه fois دي اكس 1، هذا هو نفسه لو فوليوم. يعني هنا la somme W، يعني هنا تساوي لنا لا بريسيون بي 1 فوا هذا هو لو فوليوم في 1 ناقص بي 2 فوا في 2 زائد لا سوم دي فورس دو بارت دو شارج، فهي هذا هو لو طرافاي دي فورس اكستيريور. بسم الله الرحمن الرحيم. نواصل في التيورام تاع كونسيرفاسيون دو لينرجي ميكانيك. وكتبنا القانون السابق ان التغير في الانرجي ميكانيك يساوي لا سوم دي طرافاي اكستيريور.
عبارة الفارياسيون دو لينرجي ميكانيك ها هي كتبناها، هي لينرجي ميكانيك بريم ناقص لينرجي ميكانيك، يعني لينرجي ميكانيك في النقطة هنا بريم ناقص لينرجي ميكانيك في البوان هذا تساوي عبارة لو ترافاي دي فورس اكستيريور، قلنا هي فورس دو بريسيون زائد فورس دي بيرت دي شارج، فورس دي بريسيون بين النقطة هذه والنقطة هذه وصلنا انها تكون بهذه العبارة زائد سوم دي فورس اكستيريور. كما اننا استخرجنا عبارة لينرجي ميكانيك او بريم ميكانيك و لينرجي ميكانيك او ميكانيك، يعني ها هي انرجي ميكانيك هي او سي بريم زائد او بي بريم، او بي بريم ها هي عبارتها او سي بريم ها هي عبارتها، يعني انرجي ميكانيك او بريم ميكانيك تساوي هذه زائد هذه. واستخرجنا عبارة او ميكانيك يعني تساوي او سينيتيك زائد او بوتنسيال، سينيتيك ها هي عبارتها، بوتنسيال ها هي عبارتها. فالآن انرجي ميكانيك او بريم ميكانيك او بريم ميكانيك تساوي او بريم بوتنسيال زائد او سي بريم او سينيتيك بريم، يعني تساوي هذه زائد هذه، فنكتبها هنا، فهذه تساوي لنا